كان يا مكان في زمان من الازمان، في واحد القبيلة بعيدة، كان واحد السيد سميتو عمر. كانوا ناس القبيلة كيعيطوا له غير المنحوس، حيت كان سمر اللون وكيجيب لهم الله بحال الا كيجيب لهم غير النحس، وفين ما حط رجلو كيجي وراه غير المصاعب. حتى حد ما كان كيبغي لا يهضر معاه ولا يتصاحب معاه ولا حتى يخدم معاه. كان اللي كيتلاقى معاه في الطريق كيقول سبحنا الله ويقلب الطريق، وإلا مشى حتى عند التاجر وبغى ياخذ منه شي حاجة موراها ما كيبقاش يتفايل بالخير. كل واحد واش كان كيعيط له، القواص، المنحوس، كحل العفطه، كلها واش كان يسميه. عمر مسكين بقوة ما من نهار عرف راسو والناس كيعاملوه هكاك ولا كيتيق باللي هو بصح منحوس. كان عايش الويل مع هاد الناس. واحد النهار كانوا رجال القبيلة مجموعين وكيحصدوا في البلاد ديال المقدم، وعمر بحالو بحال كاع الرجال جا بغا يعاون، طلب منهم باش يعاونهم، وحتى واحد ما جاوبو ولا حاشاها ليه. دخل.